المبني عليه مع رئيس الموقر يرغب في ادلاء اقوال جديده امام الهيئه الموقره. انت حاضر معايا؟ مش حاضر. طلباتك. هو المحكمه تناقشه لانه هو طالب النهارده يقول الهيئه الموقره ما حدث هذه الواقعه، حيث انه لم يتمكن من رؤيه هؤلاء المتهمين، حيث ان الواقعه كانت ليلا ومناظرتين بعد ذلك لم يتيقن من كونهم هم الذين ارتكبوا تلك الواقعه، فانه تشكك فيهم وجاء حتى يبرد ذمته امام الهيئه الموقره ويقرر انه ليس. هو انت جايبه يشهد ولا انت اللي هتشهد؟ انا بقول الهيئه الموقره واسع على ذمته. هو ما يستطيع يتقارن امام الهيئه. والله العظيم اشهد بالحق. يحلف اليمين والله العظيم اشهد بالحق. سيدي ما تفصيلات شهادتك؟ عايز تقول ايه؟ نعم؟ عايز اقول ان الدنيا كانت ضلمه وما شفتش الاربعه المتهمين. وبعدين سين، ما قولك فيما هو ثابت بتحقيقات النيابة العامة أنه تم عرض المتهمين المجني، تم عرض المتهمين جميعا عليك وتعرفت على كل من المتهم الأول والثاني والثالث والرابع وحددت دور كل منهم تفصيلا. ثابت في التحقيقات أنه تم عرض المتهمين عليك وقلت هو حددتهم وده حددت دور كل واحد، يبقى ازاي الدنيا كانت ضلمه؟ نعم؟ لا يعني سؤال واضح وصريح. انت في النيابه اتعرض عليك الاربع متهمين وانت تعرفت عليهم وحددت دور كل واحد منهم عمل ايه، يبقى ازاي النهارده جاي بتقول انه الدنيا كانت ضلمه؟ تحقيقات النيابه ما كانتش الدنيا ضلمه ولا؟ نعم؟ هو اليوم اللي حصل فيه الجريمه بس ايوه يعني وانت بتسالك النيابه الدنيا ما كانتش ضلمه معاك؟ ما كانتش ضلمه. امال كانت ايه؟ كانت الرعب بس. نعم؟ كنت قلقان. لا انت تعرفت، بقول لك انت تعرفت على المتهمين. عارف الموقف اللي حصل معايا انا ما كنتش واخد بالي. انت تعرفت على المتهمين في النيابه وحددت دور كل واحد منهم. مش مشكله اساميهم عندي، انا مش مشكله عندي، لكن اتعرضوا عليك كاشخاص وقلت هم دول اللي ارتكبوا. هم الاربعه وكيل النيابه دخلوهم لي. طيب النهارده بتقول الدنيا كانت ضلمه ما اعرفهمش. كانت الدنيا ضلمه وخدتش بالي. انت اتصالحت معاهم يعني ولا ايه الوضع؟ خليك في اتصالحت ولا ايه عشان ما تدخلش في، ما اعرفش. ما هو لو حققت معاك تفصيلا هو اول مره ننسى خلاص ما انت محامي المفروض تبقى معرف امال ايه دورك كمحامي معاه؟ انا وضحت له الصوره كلها. وضحت له صورة. هو تصارح يعني ولا جاي بيغير اقوال ولا يعني ايه؟ يا باشا لا يعني اعرف ما هو المحكمه اصلا لما شافهم تاني بعد في كده تعارض في تصالح ده اختلف كذا شخص يا استاذ، في تصالح نثبت له تصالح، عايز يدلي باقواله اللي بيقول بيها دي المحكمه هتحقق معاه. احنا طلبة. بنطلع الموقره. نعم؟ احنا تركينا لا المحكمه ملهاش المحكمه ملهاش دخل باللي عايز يقوله. بس هذه الدعوه ليس لها تصور. نعم. حقيقه الامر انه بعد كده لما شاف يا استاذ هو عايز تحقيق معاه ولا عايز تصالح؟ لا الموقره برضه مش لا الموقره، احنا بنقول لا الموقره دلوقتي اللي حصل بالظبط. يا استاذ الحقيقة المحكمه مش طرف، المحكمه بتسمع. هتصالح مع المتهمين حيث انهم وقرر الدفاع الحاضر مع المجني عليه انه يتصالح مع المتهمين. كونه غير متيقن من كونه مرتكب الجريمه. سين، هل لديك اقوال؟ بعد اذن الهيئه الموقره، بعد اذن سياده المستشار الجليل وحضرات الساده مستشاري الاعضاء، عايزين بس نطرح سؤال عليه.
هو اصابه ضرر، الحاجه بتاعته في حاجه اتاخدت منه ولا حاجته لا؟ عايز تساله ايه يعني؟ يعني هو السؤال ده هو كمبلغ ومثل توعية المحترم امام معاليكم دلوقتي بيقول انا مش متاكد لان يوم الواقع كانت الدنيا ضلمه. الجزئيه الثانيه بعد اذن معاليك، هو اصابه ضرر بيتهمهم بحاجه؟ لا. في نفسيته حاجه تجاههم، في حاجه فقدها فقدت منه، استولوا منه على حاجه، يجاوب بقى في محرم عدالته. سؤال عايز تساله انت سؤال يعني؟ اللي هو ده سعادتك اللي طرحناه امام هيئه هو بيتهمهم بحاجه ارتكبوا تجاههم. امال هو كان مبلغ بايه؟ هو كان مبلغ بايه؟ في سؤال يا معلم مستشار بس يوضح اللجنه. ومفيش حاجه فوق ده. العيال دي انت شفتها قبل ما تروح النيابه؟ يعني ما شفتهمش في الاسم قبل ما تروح النيابه؟ هو اول مره يبص عليهم كان في النيابه. يا اساتذه هو اما المحكمه تفتح تحقيق معاها تفتح تحقيق. اتفضل معاليك. فهو رفض التحقيق وقال لك انا جاي اقر بالتصرف. طيب يقر بقى بمحرمه عدالتك. هو لا هو مش هتجبره انه لا يقول. مش هنجبره، احنا بنطرح سؤال وهيحكم الموكله بتسالوه. هو في حاجه اتاخدت منه، استولوا منه على حاجه. سين من الدفاع، هل تم الاستيلاء على سمة منقولات منك من المتهمين؟ هم اخدوا حاجه منك ولا ما اخدوش؟ ما اخدوش اي حاجه منك؟ امال اتهمتهم بايه؟ ربيع الرجال المركز وكده قلت لهم ممكن انت مش قلت خدوا مبلغ مالي من محفظتك والهاتف التليفون بتاعك؟ مش ده اللي انت قلته في البلاغ؟ يا ابني اتكلم.